والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، هذه حلقة جديدة من برنامجكم السابقون الأولون، والذي نتكلم فيه عن شيء يسير من مناقب الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، فهم صفوة الخلق الذين اختارهم الله عز وجل لصحبة ونصرة نبيه صلى الله عليه وسلم، فكم بذلوا في خدمة دين الله عز وجل من التضحيات والأمور الكبيرة العظيمة. وفي سماع قصصهم ومناقبهم وشيء من سيرهم تحفيز وتحميس للنفس إلى أن تسير بإذن الله عز وجل على هدي وخطى الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. ومهما تكلمنا عنهم بارك الله فيكم فلن نعطي هؤلاء القوم من الصالحين وهؤلاء القوم من نبلاء الرجال حقهم، ولكنها إشارات، وبإذن الله عز وجل تكون كافية لتوضيح المقصود أن هؤلاء هم صفوة الخلق الذين نصروا نبينا صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، قبل أن نتكلم عن الصحابي الذي سنتكلم عنه في هذه الحلقة، أود أن أذكر نقطة ومسألة. هذه النقطة رعاكم الله عز وجل أن من أعظم نعم الله سبحانه وتعالى علينا أن بعث الله عز وجل للخلق كافة نبينا صلى الله عليه وسلم كي يدعو الناس إلى كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. فالله عز وجل امتن على جميع الناس بهذه النعمة العظيمة، فالله عز وجل يقول: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. والله عز وجل يقول: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فبعثة النبي صلى الله عليه وسلم من أجل نعم الله عز وجل علينا، فالحمد لله الذي هدانا لاتباع هذا النبي الكريم، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل مكة، والناس كانوا في جاهلية كبيرة سحيقة، بل ثبت في الخبر إن الله عز وجل نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. ومعلوم أن أهل مكة المكرمة كانوا في أول الأمر على دين إبراهيم عليه الصلاة والسلام. من الذي غير ديانة وطريقة أهل مكة في عبادة الله عز وجل؟ غير هذا الأمر رجل يقال له عمرو بن لحي الخزاعي. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: رأيت عمرو بن لحي يجر أمعاءه في النار. وهذا دليل بارك الله فيكم أن هذا الرجل بسبب هذا الأمر العظيم الذي ارتكبه وجعل الناس يعبدون الأوثان والأصنام عاقبه الله عز وجل العقاب العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت عمرو بن لحي يجر أمعاءه في النار، وهو أول من غير دين إبراهيم وأول من سيب السوائب. وما رأيت رجلا أشبه به إلا من أكثم ابن أبي الجون الخزاعي. هذا الرجل الصحابي كان يشبه عمرو بن لحي شبها عظيما. فهنا أكثم رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم: هل يضرني يا رسول الله أن أشبه هذا الرجل؟ فقال نبينا صلى الله عليه وسلم: لا، أنت مؤمن وهو كافر. كان الناس بارك الله فيكم في الجاهلية عندهم أمور وأشياء غريبة وعجيبة. ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن عمرو بن لحي
أي أول من سيب السوائب. والله عز وجل يقول: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. ما معنى هذه المسميات في هذه الآية؟ كان الكفار بارك الله فيكم عندهم اعتقادات سيئة وفاسدة جدا. عندهم بعض الأنواع من الدواب والبهائم يجعلونها خالصة لآلهتهم، لا يركبونها، يسيبونها، يجعلونها سائبة تهيم على وجهها احتراما لها، وأنها قرب من القرب التي تقربوا بها إلى الأوثان والأصنام. وأيضا كانوا يقتلون الموؤودة، والله عز وجل يقول: وإذا الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت. قد يقول قائل: هذه المقدمة التي تحكي شيئا من حال أهل الجاهلية ما دخلها بموضوعنا؟ الصحابي الذي نريد أن نتكلم عنه بارك الله فيك، بارك الله فيكم، اسمه سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل، وهو أحد العشر المبشرين بالجنة. والد سعيد بن زيد بارك الله فيكم، زيد بن عمرو بن نفيل، كان من أهل مكة وكان على دين إبراهيم. كيف كان على دين إبراهيم؟ كان ينكر على أهل مكة الأفعال التي تناقض دين إبراهيم، وينكر عليهم عبادتهم لغير الله سبحانه وتعالى. تقول أسماء رضي الله تعالى عنها وأرضاها، أسماء بنت أبي بكر الصديق: رأيت زيد بن عمرو بن نفيل مسندا ظهره إلى الكعبة المشرفة، وكان هذا الرجل على دين إبراهيم. يأتي إلى الرجل إذا أراد أن يقتل ابنته، وكان يحيي الموؤودة، فيقول له: أعطني هذه البنت أربيها لك، فإذا كبرت هذه البنت وترعرعت أرجعها إلى والدها. إذا كان هذا الوالد لا يريد أن يأخذ ابنته، أيضا كان يربيها إلى أن تكبر، وهذا من حرصه على مخالفة دين كفار قريش، وأن الموؤودة لا يجوز أبدا أن تكون مقتولة، وأن هذه الأمور التي فعلوها من الأمور التي تغضب الله سبحانه وتعالى. أيضا ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم التقى قبل أن يبعث نبينا عليه الصلاة والسلام بزيد بن عمرو بن نفيل. فهذا الرجل الصحابي فهذا الرجل قدمت له سفرة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فقيل له: كل. قال: لا آكل مما ذبح على الأنصاب، أي شيء كان فيه تسمية لغير الله عز وجل لا آكله أبدا. وكان يقول لكفار قريش: والله ما فيكم أحد على دين إبراهيم غيري. وكان يقول لهم: الشاة خلقها الله، والذي أنزل المطر هو الله سبحانه وتعالى، فكيف إذا أردتم أن تذبحوها تذكرون اسم غير الله عز وجل عليها؟ هذا يبين لنا بارك الله فيكم أن عبادة غير الله سبحانه وتعالى من الأمور العظيمة التي لا يرضى بها ربنا عز وجل. ولو الإنسان فكر قليلا لعلم بأن هذا الكون كله خلقه الله عز وجل. إذا لماذا لا أتوجه إلى الله وألجأ إليه سبحانه وتعالى؟ فالله عز وجل حثنا وأمرنا وأثنى على عباده الذين يقولون: إياك نعبد وإياك نستعين. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الصحابة الكرام ويذكر الصغير منهم قبل الكبير: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. لذلك كان زيد بن عمرو بن نفيل على دين إبراهيم، ومخالفا لحال كفار قريش في عبادة غير الله عز وجل. فهنا بارك الله فيكم سعيد بن زيد هذا الصحابي الجليل نشأ في هذه البيئة، ونشأ عند هذا الوالد الذي كان متبرئا من عبادة غير الله عز وجل. هو سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل القرشي العدوي عليه رضوان الله تعالى. يلتقي بارك الله فيكم بالنبي صلى الله عليه وسلم في بعض أجداده. وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل أحد أقارب عمر بن الخطاب، فهو ابن عم عمر بن الخطاب، وأيضا بارك الله فيكم زوج أخت عمر بن الخطاب فاطمة بنت الخطاب رضي الله عنها. وعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه متزوج من عاتكة أخت سعيد بن زيد عليهم جميعا رضوان الله تعالى. وهنا فائدة بارك الله فيكم: اسم عاتكة ما معناه؟ المرأة المحمرة من الطيب. فعاتكة زوجة عمر رضي الله تعالى عنها وأرضاها هذا معنى اسمها عليهم جميعا رضوان الله تعالى. فكانت تربطه بارك الله فيكم بعمر بن الخطاب صلة قرابة وثيقة، ابن عم عمر بن الخطاب عليهم جميعا رضوان الله تعالى. وهذا أيضا يؤكد لنا بارك الله فيكم أن الخير إذا وجد بين الأقارب والأرحام وتعاونوا وتكاتفوا فإن هذه نعمة ومنة عظيمة جدا من ربنا سبحانه وتعالى. سعيد بن زيد كان متزوج من أخت عمر بن الخطاب، وعمر بن الخطاب كان متزوجا من أخت سعيد بن زيد. هذا الأمر لم يؤدي بهم إلى خلافات وإلى شقاقات وإلى وجود كلام
كلام لا ينبغي وإلى وقوع كلام لا ينبغي أن يقع بين الأقارب والأرحام، ما كانت تقع منهم هذه الأمور أبدا، لأنهم يعلمون أن الصداقة وأن المصاهرة وأن العلاقات مع الناس كلها لا بد أن تكون لوجه الله عز وجل. لا نضخم بعض الأمور وبعض الحوادث وبعض المسائل. للأسف الشديد إذا وقعت بين الناس مصاهرات بهذه الطريقة، أبناء عمومة وهذا يصاهر الآخر وهذا أيضا يصاهر الآخر، تزداد نسبة الخلافات وتزداد احتمالية وقوع الشقاقات بين الأقارب وبين الأرحام. حتى بعضهم ينصح الناس يقول ابتعدوا عن الأقارب وابتعدوا عن الأرحام. وطبعا هذا بارك الله فيكم من الأمور التي نحن نخطئ فيها خطأ كبيرا بينا. الأقارب والأرحام إذا تعاونوا على طاعة الله عز وجل، وكان بعضهم يعين بعضا على الخير ويتعاونون على ذكر الله عز وجل، والله هذا من أنفع ما يكون ومن أعظم نعم الله عز وجل على الإنسان. العشر المبشرين بالجنة من قريش، قبيلة النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يحبون النبي عليه الصلاة والسلام ويحبهم نبينا صلى الله عليه وسلم. ما كانت في قلوبهم الشحناء والغل والحقد تجاه بعضهم البعض، بل كانت هذه القلوب الطاهرة الطيبة قد امتلأت حبا لله وحبا لنبينا صلى الله عليه وسلم. ليتعلم الآن بعض الأقارب وبعض الأرحام ممن بينهم الخلافات والشقاقات أن مثل هذه المسائل والله لا ينبغي أبدا أن نتوقف عندها. ولو تأملنا بارك الله فيكم أغلب أسباب الخلاف والشقاق بين الأرحام وبين الأقارب، لوجدنا أن أسباب الخلاف تافهة جدا لا تكاد تذكر، بل أسباب بارك الله فيكم كلنا نجزم بأنها من نزغ الشيطان ومن تلبيسه على بعض البشر، نسأل الله العفو والعافية. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكن في التحريش بينهم، يحرش بين الناس، هذا قد صاهر الآخر، وهذا ابن عم الآخر، وهذا ابن خال الآخر، وهذه بنت خال الأخرى. فانظروا كيف يزرع الشيطان بينهم الخلاف والشقاق لأتفه الأسباب وللأمور التي لا ينبغي والله أن تذكر. لماذا في ذلك اليوم قلتم للطفل الفلاني كذا وكذا؟ ولماذا في ذلك اليوم وقعت المناسبة الاجتماعية ولم تدعونا؟ فعند ذلك بارك الله فيكم تكبر مثل هذه المسائل وتقع الخلافات الكبيرة التي قد تصل إلى مسألة قطيعة الرحم والعياذ بالله. سعيد بن زيد مع عمر بن الخطاب كانوا بارك الله فيكم أصحاب وكانوا أصهار، وما كان يحمل الأول على الآخر شيء وما كان الثاني يحمل على الآخر شيء، وإنما كانوا جميعا يتعاونون في طاعة الله سبحانه وتعالى. فلذلك إخواني وأخواتي لا بد أن ننتبه لهذا الأمر وأن نحاسب أنفسنا، وألا نتوقف عند كثير من المسائل التي يتوقف عندها بعضهم، وهي من أتفه الأمور ومن أسهلها ومن أيسرها، ومن المسائل التي إن التفتنا إليها زاد الخلاف والشقاق. وطبعا بارك الله فيكم من أسباب وجود الخلاف والشقاق بين الأرحام وبين الناس عموما أن الإنسان لا يحفظ لسانه. والله عز وجل يقول وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. قبل أن تتكلم بالكلمة عند بعض الأرحام، والأرحام في الغالب يتحسسون، نتكلم عن الأرحام الآن في أيامنا، يتحسسون من أي كلمة تبدر من بعض أقاربهم، أوزن هذه الكلمة وضعها في ميزان بارك الله فيكم دقيق. هل يصح أن أطلق هذه الكلمة؟ هل يصح أن أتلفظ بهذه الكلمة؟ إذا وجدت أن هذه الكلمة لا خير فيها فتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وأيضا بارك الله فيكم الآن قد يكون بعضهم بارك الله فيكم يسمع كلامي ممن بينه وبين أرحامه بعض الخلافات وبعض الشقاقات. لابد علينا بارك الله فيكم أن نعفو وأن نصفح وأن نتجاوز عن مثل هذه الأمور، وأن نتذكر قول الله عز وجل فمن عفا وأصلح فأجره على الله. إلى متى نستمر في قطيعة الرحم؟ هل نريد أن نلقى الله عز وجل ونحن بيننا وبين أرحامنا قطيعة ومهاجرة وخصومة؟ هذا من أعظم الذنوب التي حرمها الله عز وجل. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ الله عز وجل ينكر على من يكون هذا حاله. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. وإذا كان الإنسان متسامحا متنازلا عن حقه طيبا في التعامل مع الناس
فليبشر بالخير العظيم والفضل الكبير. مخالطتنا للناس لا بد أن تجلب لنا شيئا من الأذى، ولكن السعيد الموفق من يصبر على أذى الناس. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. لذلك بارك الله فيكم، نصبر ونتحمل ونتعاون مع أرحامنا ومع جميع الناس على البر والتقوى، كما كان حال سعيد بن زيد مع صهره عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. من أجل نعم الله سبحانه وتعالى على العبد أن يوفقه وأن يهديه إلى العمل الصالح. فالله عز وجل من أسمائه الحسنى الرزاق، والرزق بارك الله فيكم لا يتعلق فقط في المسائل الدنيوية، بل أعظم الرزق أن يرزق الإنسان التقوى والإيمان. فالله عز وجل قد يرزق الدنيا لجميع الخلق، لمن يحبهم ولمن لا يحبهم، وأما رزق التقوى والإيمان فالله عز وجل يعطيه للخلص من عباده ولمن يحبهم سبحانه وتعالى. سعيد بن زيد بارك الله فيكم كان من أوائل من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم، وهذا توفيق عظيم جدا من الله عز وجل لهذا الصحابي الجليل. فالهداية كلها من عند الله عز وجل، والله سبحانه وتعالى يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. هذا الأمر بارك الله فيكم لا بد أن ننتبه معه وأن ننتبه إليه عندما نتعامل خاصة مع أبنائنا. فإن بعض الناس بارك الله فيكم قد يوجه أبنائه ولا يستجيبون له، فيقول: لما لم يهديهم ربنا سبحانه وتعالى؟ الهداية التي نملكها نحن بارك الله فيكم هي هداية الدلالة والإرشاد، ندل غيرنا على الخير، هذه هداية نملكها، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وأما أن يتقبل الغير هذا الخير فهذه هداية بيد الله عز وجل وحده. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. قال بعضهم: الهداية التي نملكها أو الطريق الذي نملك في هداية الخلق هو الطريق الذي يوصل إلى الأذن فقط، وأما بارك الله فيكم ما يوصل من الأذن إلى القلب فهذا أمر مرده إلى الله جل جلاله وتعالى ملكه وسلطانه. فالله عز وجل أكرم سعيد بن زيد بأنه كان من أوائل من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم، بل هو أسلم قبل صهره عمر بن الخطاب عليهم جميعا رضوان الله تعالى. ولما أسلم تعرض إلى الأذى الكبير، كان عمر رضي الله عنه وأرضاه يوثقه ويربطه حتى يرجع عن دين النبي صلى الله عليه وسلم إلى دين كفار قريش. ولكن هذا الأمر بارك الله فيكم ما زاد سعيد بن زيد إلا صلابة وتمسكا بدين الله عز وجل. وهنا أيضا لفتة بارك الله فيكم دقيقة جدا وجميلة جدا. مع هذا الأذى الذي صدر من عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه قبل إسلامه على سعيد بن زيد عليه رضوان الله تعالى، ما حمل سعيد بن زيد في قلبه على عمر وقال له: أنت في السابق عملت بي كذا وكذا وصنعت لي كذا وكذا، وأنا زوج أختك كيف تفعل بي كذا، وأنت قد تزوجت أختي وكيف تصنع بي كذا. وهذا من أخلاق الكرام والعفو والصفح بارك الله فيكم، من الأخلاق التي يهدي الله عز وجل إليها بعض خلقه سبحانه وتعالى. لذلك بارك الله فيكم قد يسيء بعض الناس إليك في فترة من فترات عمره، ثم يهدي الله عز وجل هذا الإنسان ويتوب إلى الله عز وجل. فلا تكن من أهل التثريب الذين يثربون على الناس ويذكرونهم: صنعت كذا وكذا وفعلت كذا وكذا والآن لا تنفعك عبادتك، وأنت في يوم من الأيام آذيتني. هذه والله مواقف نعايشها ونشاهدها. بل وجدت من بعضهم أنه لما كان في فترة من فترات عمره مقبلا على الأمور التي تغضب الله عز وجل، فلما تاب وعاد إلى الله سبحانه وتعالى آذاه الناس إيذاء عظيما: أنت الذي كنت تفعل كذا وأنت الذي كنت تصنع كذا. فقد يلبس الشيطان على بعضهم ويترك طاعة الله سبحانه وتعالى ويذهب مرة أخرى إلى الطريق السيء التي كان يمشي فيها. سعيد بن زيد لما أسلم وآمن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه لم يتكلم عليه بأي كلام سيء وبأي كلام قبيح، مع أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه لما آمن واتبع النبي صلى الله عليه وسلم رفعه الله عز وجل رفعة عظيمة، وهو أفضل من سعيد بن زيد، بل هو أفضل رجل في هذه الأمة بعد نبينا صلى الله عليه وسلم وأبي بكر الصديق. وانظروا بارك الله فيكم إلى صنيع يوسف عليه الصلاة والسلام، ماذا قال لإخوانه بعد أن وقع على يوسف بارك الله فيكم الأذى العظيم والظلم الكبير؟ قال: لا تثريب عليكم اليوم، تجاوز عنهم وعفى عنهم، بل دعا الله سبحانه وتعالى لهم. وهذا
خلق عظيم جدا يمن الله عز وجل به على من يشاء من عباده. سعيد بن زيد بارك الله فيكم ممن هاجر من مكة المكرمة إلى المدينة النبوية، وهذا أيضا بارك الله فيكم شرف عظيم جدا أعطاه الله عز وجل لهذا الصحابي الجليل. ومعلوم بارك الله فيكم أن الصحابة ينقسمون إلى قسمين: المهاجرين والأنصار. المهاجرين بارك الله فيكم الذين هاجروا من مكة المكرمة إلى المدينة النبوية، والأنصار سكان المدينة، سكان مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، وهم الذين استقبلوا المهاجرين وأكرموهم وآووهم وقدموا كل ما يقدرون عليه خدمة للنبي صلى الله عليه وسلم ولصحابته الكرام الذين قدموا ووفدوا من مكة المكرمة. الله عز وجل في القرآن العظيم يقدم ذكر المهاجرين على الأنصار، فأهل الهجرة بارك الله فيكم جمعوا بين أمرين: جمعوا بين هجرتهم ونصرتهم للنبي صلى الله عليه وسلم. والأنصار الكرام عليهم رضوان الله تعالى لم يمن الله عز وجل عليهم بنعمة الهجرة، فهم أهل نصرة لنبينا صلى الله عليه وسلم. فعلى هذا يكون أهل الهجرة والنصرة أعظم درجة ومنزلة بارك الله فيكم وفضل من أهل النصرة فقط. فسعيد بن زيد كان من أهل الهجرة الذين هاجروا من مكة إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا فضل عظيم جدا. والله عز وجل في القرآن العظيم يقدم المهاجرين على الأنصار. أيضا بارك الله فيكم سعيد بن زيد في غزوة بدر ما شارك في هذه الغزوة وما شارك في هذه المعركة المهمة. لما لم يشارك فيها؟ كان مبعوثا في مهمة أمرهم عليها وحثهم عليها نبينا صلى الله عليه وسلم، فهو لم يشارك في هذه الغزوة استجابة لأمر نبينا صلى الله عليه وسلم. أمرهم النبي عليه الصلاة والسلام بأمر معين فتوجه له وترك المشاركة في غزوة بدر. وهذا بارك الله فيكم يبين سلمكم الله أن من أعظم الخصال التي وفق الله عز وجل لها الصحابة الكرام احترامهم وتعظيمهم لأمر نبينا صلى الله عليه وسلم. إذا قال لهم نبينا عليه الصلاة والسلام أمرا سلموا مباشرة واستجابوا لأمر نبينا عليه الصلاة والسلام. لما رجع سعيد بن زيد من هذه المهمة وجاء الخبر بارك الله فيكم أن النبي صلى الله عليه وسلم شارك في غزوة بدر وكتب الله له النصر على كفار قريش، أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم سهمه من الغنائم واعتبره مشاركا في غزوة بدر، وهذه أيضا منقبة لسعيد بن زيد عليه رضوان الله تعالى. طيب سائر المواقف الأخرى، غزوة بدر وغزوة الخندق وحنين وفتح مكة وتبوك وخيبر وغيرها، لم يتخلف عنها سعيد بن زيد عليه رضوان الله تعالى، وهذه أيضا منقبة عظيمة جدا من مناقب الصحابة الكرام ومن مناقب هذا الصحابي الجليل الذي كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الأفاضل، قد يتكلم الإنسان عن غزوات النبي صلى الله عليه وسلم ومشاركة الصحابة الكرام مع النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الغزوات ولا يستشعر ولا يستحضر أن الصحابة عندما كانوا يخرجون مع النبي عليه الصلاة والسلام في هذه الغزوات كانوا يفدونه بأرواحهم، لا يقبلون أبدا أن يمس النبي صلى الله عليه وسلم بأي أذى وبأي سوء. وسعيد بن زيد كان من الشجعان، ما كان من أصحاب من الذين كان عندهم شيء من الجبن والضعف، بل كانوا يثبتون مع النبي صلى الله عليه وسلم ويدافعون عنه دفاعا عظيما، بدليل أنه شارك في جميع المشاهد مع النبي عليه الصلاة والسلام، وأيضا شارك في فتوح الشام وأبلى في معركة اليرموك، هذه المعركة التي وقعت في بلاد الشام أبلى فيها بلاء حسنا عظيما. وأيضا بارك الله فيكم سعيد بن زيد أول من تولى على دمشق من المسلمين، والله أبو عبيدة بن الجراح على مدينة دمشق، وكان بارك الله فيكم هو الأمير على هذه المدينة. وهذا أيضا يبين سلمكم الله أن الصحابة الكرام كانوا يعرفون لهذا الرجل فضله، وأنه كان بارك الله فيكم عنده من الديانة والأمانة والصفات القيادية والصفات الإدارية ما جعلته مؤهلا في نظر أبي عبيدة بن الجراح ونظر الصحابة الكرام في أن يتولى أمور المسلمين وأن يتولى أمور هذه المدينة. وهذا أيضا بارك الله فيكم يبين لنا شدة بارك الله فيكم التضحيات التي قدمها الصحابة الكرام عليهم رضوان الله تعالى في خدمة دين الله سبحانه وتعالى. المسافة من المدينة بارك الله فيكم إلى بلاد الشام ليست بالمسافة القصيرة، وهي مسافة طويلة، ومسافة كانت تقطع سابقا على الإبل، وأحيانا يقطعها بعضهم مشيا على قدميه. ومع هذا الصحابة وصلوا إلى بلاد الشام ووصلوا إلى هذه الأماكن
كي يبلغوا الناس دين الله عز وجل، ويعلم الناس بارك الله فيكم أن العبادة يجب أن تكون لله سبحانه وتعالى وحده. وسعيد بن زيد بارك الله فيكم كان يتبع طريقة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الأمر، ويعلم بأن النبي عليه الصلاة والسلام إنما بعث بهذه الكلمة العظيمة، كلمة لا إله إلا الله. فكان الصحابة الكرام عليهم رضوان الله تعالى أجمعين ينقلون هذه الكلمة لجميع الناس ولجميع الخلق في كافة البلدان التي قدروا على الوصول إليها، ومن جاء بعدهم سار على نهجهم وسار على خطاهم. سعيد بن زيد أحد العشرة المبشرين بالجنة، بشره نبينا صلى الله عليه وسلم بالجنة فقال: وسعيد بن زيد في الجنة. لذلك قال بعضهم بارك الله فيكم في ذكر العشرة المبشرين بالجنة، طبعا أبو بكر، عمر، عثمان، علي رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم الخلفاء الراشدين، وهم يعني من أوائل العشر المبشرين بالجنة. وأيضا بارك الله فيكم تتمة العشر المبشرين بالجنة سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. هؤلاء هم أسماء العشرة المبشرين بالجنة من الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. وما أطيب والله لو علمنا أبنائنا وعلمنا بناتنا أن أسماء العشر المبشرين بالجنة فلان وفلان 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 من الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. لا تظنوا أن غير هؤلاء لم يبشر بالجنة، غير سعيد بن زيد والبقية من إخوانه من العشر المبشرين بشروا بارك الله فيكم بالجنة، ولكن المقصود أن العشر المبشرين بالجنة ذكرهم النبي صلى الله عليه وسلم في خبر واحد وفي حديث واحد. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، طلحة في الجنة، سعد في الجنة، أبو عبيدة بن الجراح في الجنة، عبد الرحمن بن عوف في الجنة، الزبير بن العوام في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة. هذا بارك الله فيكم هو المقصود عندما نتكلم عن العشر المبشرين بالجنة. وللأسف الشديد قد يحفظ أبناؤنا أشياء كثيرة من الأمور التي لا تنفع ولا تضر، ولكنهم لا يحفظون بارك الله فيكم أسماء الصحابة الكرام وأسماء العشر المبشرين بالجنة. وهذا أمر سلمكم الله من تقصيرنا نحن في تعليم أبنائنا بارك الله فيكم سير الصحابة الكرام عليهم رضوان الله تعالى. تحدثوا معهم عن سير هؤلاء العشر المبشرين بالجنة، وتحدثوا معهم عن قصصهم، كيف كان الناس قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم وكيف أصبحوا بعد بعثته عليه الصلاة والسلام. لا تظنوا أن هؤلاء الصغار لن يتأثروا بهذه الأخبار، والله يتأثرون بذلك تأثرا كبيرا، وسيحبون الصحابة الكرام عليهم رضوان الله تعالى. يكفي بارك الله فيكم أن أبناءنا يحفظون أشياء كثيرة، هذه الأشياء لا تنفعهم في مسائل دينهم ولا دنياهم، بل قد تضرهم ضررا عظيما. ولكن بعض أبنائنا قد لا يحفظ، إذا سألناه من هو الفاروق لن يعرف بارك الله فيكم من هو الفاروق. بل بعض الناس لو سألناه من الصحابي الذي تزوج 2 من بنات النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك لا أدري، لا أعرف من هذا الصحابي الذي تزوج 2 من بنات النبي صلى الله عليه وسلم. وطبعا المقصود عثمان بن عفان عليه رضوان الله تعالى. فالمقصود سلمكم الله أن نحدث أبناءنا عن سير هؤلاء الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. سعيد بن زيد بارك الله فيكم شهد له النبي صلى الله عليه وسلم شهادة عظيمة. صعد النبي صلى الله عليه وسلم على بعض الجبال فاهتز وتحرك هذا الجبل، فقال له نبينا صلى الله عليه وسلم للجبل: أثبت فإنما عليك نبي أو صديق أو شهيد. وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعيد بن زيد عليهم جميعا رضوان الله تعالى. وطبعا بارك الله فيكم لفظ الصديق يطلق طبعا على أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وقد يطلق على بعض الصحابة الكرام عليهم رضوان الله تعالى، أن يكون بارك الله فيكم بعض الصحابة أيضا صديق. وبعضهم كان يقول عن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه الصديق الثاني، لأن الصديق الذي صدق وآمن بالنبي صلى الله عليه وسلم وأعلاهم درجة أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وإن الرجل ليصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، والرجل ليكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. فالشاهد من هذا بارك الله فيكم أن النبي صلى الله عليه وسلم شهد لسعيد بن زيد هذه الشهادة العظيمة، فهو إما صديق وإما شهيد عليه رضوان الله تعالى. وهذه طبعا بارك الله فيكم منزلة عظيمة جدا وميزة كبيرة جدا،
وخصيصة أعطاها الله عز وجل لهذا الصحابي الجليل الذي هو أحد العشر المبشرين بالجنة. وأيضا سلمكم الله وبارك الله فيكم إذا علمنا أن هؤلاء الصحابة الكرام بشروا بالجنة وأنهم رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم نالوا هذه المنازل العظيمة عند الله عز وجل، ماذا ننتظر بارك الله فيكم؟ لا بد أن نسير على خطاهم وأن نشمر عن ساعد الجد في مسائل العمل والاستعداد لليوم الآخر. فالإنسان بارك الله فيكم إذا أكثر من العمل الصالح فإنه سيلاقي ربا شاكرا شكورا يجزيه الجزاء العظيم على العمل القليل. ومن أكثر من العمل الصالح فليبشر بكل خير وفضل وكرم من ربنا سبحانه وتعالى. قال أبو نعيم الأصبهاني في كتابه معرفة الصحابة: وكان سعيد بن زيد مستجاب الدعاء. وهذه أيضا بارك الله فيكم نعمة عظيمة جدا يعطيها الله عز وجل لبعض خلقه، وهذا فضل كبير جدا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يمن علينا بهذا الفضل العظيم. وطبعا سلمكم الله عز وجل من أعظم أسباب إجابة الدعاء أن يلتزم الإنسان بالآداب الشرعية الواردة للدعاء، وهذا أمر قد لا ينتبه له بعض الناس فيدعون الله عز وجل دون أن يأتوا بآداب وأخلاق الدعاء. والدعاء قرب من القرب وعبادة من العبادات، وهذه العبادة وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وذكر النبي عليه الصلاة والسلام لها آدابا وطريقة في دعاء الله سبحانه وتعالى. فبعض الناس قد يدعو الله سبحانه وتعالى وقلبه وعقله في مكان آخر، فأنا يستجاب لدعاء قلب ساهن لاهن عن الله سبحانه وتعالى؟ بل بعضهم حقيقة لو سألته وقلت له: يا فلان بماذا دعوت الله عز وجل؟ يقول لك: لا أدري بماذا دعوت، المهم أني قلت شيئا على لساني. فهو يردد ألفاظ بارك الله فيكم لا يعرف معناها ولم يتأمل ولم يقف عندها أبدا، وهذا بارك الله فيكم قد يكون من موانع إجابة الدعاء. وأيضا بارك الله فيكم من موانع إجابة الدعاء أن يكون الإنسان غير مكترث بمأكله من أين أكل. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن من أسباب عدم إجابة الدعاء الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول: يا رب يا رب، أنى يستجاب له، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام. فهذا بارك الله فيكم استجابة الدعاء عن هذا الإنسان قد تكون بعيدة، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. لذلك بارك الله فيكم إذا أردنا أن يستجيب الله دعاءنا كحال سعيد بن زيد علينا أن نتخلق بأخلاق الإسلام وأن نلتزم بآداب الدعاء. يقول الله عز وجل: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهذه الآيات من سورة الأعراف جمعت آدابا كبيرة وكثيرة جدا للدعاء، لو تقيد بها الإنسان بارك الله فيكم لعل الله سبحانه وتعالى أن يستجيب دعاءه. وأيضا أنبه على نقطة وعلى مسألة: كان سعيد بن زيد معروفا بهذا، لكنه ما كان يتكبر على الناس ويقول: يا ناس أنا مستجاب، دعائي مستجاب، يا ناس أنا الله عز وجل استجاب دعائي في كذا وكذا من المواطن. ما كانوا يفعلون هذا الأمر، بل كانت قاعدتهم: اكتم الحسنات كما تكتم السيئات. ومر معنا بارك الله فيكم في بعض الحلقات الماضية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. فكلما تمكن الإنسان من إخفاء عبادته كلما كان له الأجر الأعظم والثواب الأكبر عند الله سبحانه وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. لا يوجد عنده أحد من الناس ففاضت عينه خوفا وإجلالا لله عز وجل. كانوا يحرصون على كتمان حسناتهم، لذلك بعض الناس سامحهم الله عز وجل، يتفاخر على الناس: يا جماعة ترى أنا دعائي مستجاب، أنا فلان وفلان وفلان دعوت عليهم وقد وقع عليهم كذا وكذا وكذا. وهذا كلام بارك الله فيكم قد يدخل الإنسان في بعض الأمور التي تخالف أوامر الله عز وجل. لا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى سبحانه وتعالى. فالإنسان لا يمدح نفسه ويظن بأن الناس لا يساوون عنده شيئا وأنه هو صاحب الفضل والمكانة والوجاهة عند الله عز وجل. لا تفعل مثل هذا. وأنبه هنا على نقطة بارك الله فيكم من النقاط الدقيقة.
أحيانا الشيطان يزين لبعض الناس سلمكم الله فيوقع في قلبه أشياء وأمور هو لا يصرح بلسانه بمثل هذه الأشياء، ولكنها موجودة في القلب، نسأل الله العفو والعافية. يكون هذا الرجل مثلا يستجيب الله دعاءه في بعض المواطن وفي بعض المواضع، أو يكون هذا الرجل مكثرا من الصيام أو القيام أو الصدقة أو الزكاة أو غير ذلك. فإذا ذهب إلى بعض الناس مثلا ووجد منهم مثلا سوءا في المعاملة، يقول في قلبه أنا فلان الفلاني الذي كنت أمضي الليل في طاعة الله وفي البكاء من خشية الله، كيف هؤلاء الناس يفعلون بي كذا وكذا؟ وبعض الناس يتصور أنه من كثرة عبادته لو أقسم على الله مباشرة يجاب دعاءه، والله عز وجل لا يرد له الدعاء. وطبعا هذا سلمكم الله خطأ، وقد يكون من الغرور الذي يبتلى به بعض الناس، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. الإنسان بارك الله فيكم وسلمكم الله لا بد عليه أن يكتم حسناته. نعم في بعض المواطن لو تكلم ودافع عن نفسه أو حض وحث غيره على الخير لا مانع من ذلك، ولكن أن تكون طريقة الإنسان دائما بارك الله فيكم في أن يتكلم عن نفسه ويكثر من قول أنا وأنا ويمدح نفسه، طبعا هذا سلمكم الله أمر لا يليق بالإنسان. وطبعا هنا أنبه على نقطة تذكرتها الآن، بعض الناس إذا أراد أن يقول مثلا أنا فيقول أنا وأعوذ بالله من كلمة أنا، وهذا طبعا لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يستخدم كلمة أنا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تكلم عن نفسه بأبي وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم يتكلم عن نفسه وينسب إلى نفسه التقصير مع أنه سيد الخلق بأبي وأمي عليه الصلاة والسلام، فيقول اللهم اغفر لي خطئي دقه وجله سره وعلنه عمده وخطأه، وكان يدعو الله عز وجل. وهكذا المسلم دائما ينظر إلى عمله نظر التقصير ولا يرى بأن عمله يساوي شيء عند الله سبحانه وتعالى. من المواقف التي وقعت لسعيد بن زيد، ويظهر أن دعاء هذا الصحابي الجليل كان مستجابا عند الله سبحانه وتعالى، أن إحدى النساء ادعت أن سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه وأرضاه قد غصبها شيئا من أرضها. ومعلوم بارك الله فيكم أنه في الزمن الماضي ما كانت الحدود بين الأراضي كالأمور الموجودة الآن، جدار أو حاجز واضح يفصل بين أرض فلان وأرض علان. كان بعضهم يضع إما شيء من الحجر أو يضع شيء من الحصى أو شيء من التراب، فبعض الناس قد يتصور أن فلان الفلاني أخذ شيئا من أرضه أو أخذ جزءا من أرضه. فشكت هذه المرأة سعيد بن زيد إلى الأمير بارك الله فيكم وقالت بأنه قد أخذ شيئا من أرضها. فهنا سعيد بن زيد قال أنا آخذ شيئا من أرضها، وقد سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أخذ أرضا ظلما يطوق بما أخذ به يوم القيامة، يعني الإنسان الذي يأخذ أراضي الناس يطوق بهذه الأراضي إلى الأرض السابعة يوم القيامة، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. ثم بعد ذلك قال اللهم إن كانت كاذبة فأعمي بصرها وأمتها. وهكذا دعا عليها سعيد بن زيد عليه رضوان الله تعالى، فما ماتت حتى أصيبت بالعمى، ابتلاها الله عز وجل بذلك، وكانت تمشي في أرضها فسقطت في حفرة فماتت في نفس الأرض، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. وهذا تنبيه لنا بارك الله فيكم أن ظلم الناس والاعتداء عليهم وأكل حقوقهم نسأل الله العفو والعافية من أعظم أسباب إجابة دعاء المظلوم على الظالم، نعوذ بالله عز وجل من غضبه سبحانه وتعالى. يذكر لأحد الأشخاص ويقول مرت علي بعض المعاملات وهو قاضي يفصل بين الناس تتعلق بارك الله فيكم بأرض لأحد الأيتام، والمسألة قديمة بارك الله فيكم، لم تكن الأمور يعني موجودة كمستندات أو سند ملكية للأرض أو غيرها، فلم يبقى إلا بارك الله فيكم أن نلجأ إلى اليمين. وادعى رجل أن هذه الأرض أرضه مع أن هذه الأرض أرض لأحد الأيتام. قال فجئت بالرجل، وهذا الكلام حدثني بذلك صاحب القصة نفسه، قال جئت بالرجل وهو القاضي يقول لي جئت بالرجل وقلت له احلف بالله عز وجل أن هذه الأرض لك وليست لليتيم. قال فحلف أيمانا مغلظة كذبا وزورا أن هذه الأرض له وليست لهذا اليتيم. قال لي ما مر أسبوع إلا وتوفي هذا الرجل الظالم في حادث سيارة،
لماذا بارك الله فيكم؟ لأن هذه الأمور أمور خطيرة جدا، أن يأكل الإنسان حقوق الأيتام أو أموال الضعفاء والبسطاء والأرامل والمحتاجين والفقراء والمساكين. أين سيذهب الإنسان من الله عز وجل؟ بل لو كان المال بارك الله فيكم مالا عاما من أموال الدولة أو من أموال المؤسسة التي تعمل فيها أو من أموال الحكومة، لا يجوز لك أن تضع درهما من هذا المال في جيبك تحت أي مسمى بارك الله فيكم كانت هذه الأموال التي ستأخذها. يحق لك أن تأخذ الراتب، وأما ما سوى ذلك بارك الله فيكم فلا يجوز لنا أن نأخذه. بعض الناس يطلب من الناس إذا كان يعمل في بعض الدوائر أن يعطوه مقابل أتعابه، وهذا كله طبعا من السحت ومن الحرام الذي لا يرضى الله عز وجل به. وبعضهم يسميها بمسميات مختلفة، يسميها إكرامية، يسميها عمولة، يسميها أتعاب، وهذه كلها بارك الله فيكم من الرشوة المحرمة التي حرم النبي صلى الله عليه وسلم على المسلم أن يأخذها، بل لعن النبي صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. لذلك لا بد أن نحذر الحذر الشديد والحذر العظيم من أكل أموال الناس بالباطل، فإن هذه من أعظم الذنوب التي يبغضها الله عز وجل ويغضب سبحانه وتعالى ممن يقع فيها. وأنبه بارك الله فيكم الرجال خاصة إلى حرمة أن يأخذوا أموال نسائهم بالبغي والإثم والعدوان، فإن بعض الناس يشتري على أموال زوجته، يقول هي غنية، ولو كانت غنية رعاك الله عز وجل لا يجوز لك أن تأخذ شيئا من مالها. فلذلك لابد أن ننتبه لهذا الأمر. إذا أعطتك شيئا من المال عن طيب نفس فخذ هذا المال، وأما أن تكون بارك الله فيكم ممن يحترف أن يسرق من مال زوجته أو يضغط عليها لأخذ هذا المال، فأنصحك بارك الله فيك أن تتوب وأن تعود إلى الله، فلا يجوز لك أن تمد يدك على أموال زوجتك. وأيضا أنصح الرجل في جميع الأحوال ألا يأخذ من مال زوجته ولو أعطته هي، فالرجل هو الذي ينفق على أهله وهو الذي ينفق على زوجته، وهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم ينفق على نسائه رضي الله تعالى عنهن وأرضاهن. وأما أن يكون الإنسان عالة على زوجه وعالة على امرأته فهذا بارك الله فيكم أمر قبيح جدا وأمر سيء جدا. حضر بارك الله فيكم سعيد بن زيد بعض المجالس، فجاء رجل في هذا المجلس، وكان المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه وأرضاه حاضرا في هذا المجلس. فهذا الرجل الذي جاء في مجلس المغيرة بن شعبة تكلم بكلام لا ينبغي وكلام لا يليق على بعض الصحابة الكرام، فغضب سعيد بن زيد غضبا عظيما وأنكر على المغيرة بن شعبة وقال له كيف يتكلم على الصحابة وأنت تسكت ولا تدافع عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. ثم قال سعيد بن زيد عليه رضوان الله تعالى سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وطلحة في الجنة وعلي في الجنة والزبير في الجنة وسعد بن مالك في الجنة. قال سعيد بن زيد ولو شئت أن أسمي التاسع لسميت. فقال له أهل المجلس وضجوا سمي لنا التاسع، من هذا التاسع الذي بشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة؟ فقال سعيد بن زيد عليه رضوان الله تعالى أنا التاسع الذي بشرني النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة، ونبينا صلى الله عليه وسلم هو العاشر. طبعا بارك الله فيكم في هذا الموقف دافع سعيد بن زيد عن الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين، ودافع أيضا عن نفسه، ثم قال لمقام ساعة من الصحابة الكرام مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض غزواته خير من عمل أحدكم ولو عمر ما عمر نوح. ما تحمل سعيد بن زيد عليه رضوان الله أن رجل يتكلم وينتقص الصحابة الكرام بحضرته وهو موجود، فهذا أمر لا يأذن به الله عز وجل، وهذا أمر لا يجوز أبدا أن نتطاول وأن ننتقص الصحابة الكرام عليهم رضوان الله تعالى، بل ليس في قلوبنا إلا المودة والمحبة لهم جميعا عليهم رضوان الله تعالى. وهكذا كان حال الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين، إذا سمعوا أي شخص يتكلم على الصحابة يغضبون وينكرون عليه ويبينون له أن كلامك خطأ وأن كلامك لا يجوز أن تتكلم على هؤلاء القوم من
أهل الصلاح والتقوى بهذا الكلام السيء أو هذا الكلام القبيح. وأيضا بارك الله فيكم لو دافع الإنسان عن نفسه وذكر شيئا من مناقبه ومحاسنه فلا شيء عليه في ذلك أبدا، فإن بعض الناس قد يظلم ويرميه بعضهم بالبغي والإفك والعدوان، فإذا دافع عن نفسه وقال يا جماعة ترى أنا فعلت كذا وفعلت كذا، ولم يقصد بارك الله فيكم أن يتكبر على الناس وأن يرى عمله الصالح شيئا عند الله عز وجل، وإنما قصد فقط أن يدافع عن نفسه، فلا حرج عليه بإذن الله عز وجل. مثلا بعض الناس في بعض الدوائر مثلا قد يبحثون عن رجل متخصص في جانب معين، فقام رجل وقال أيها المدير أنا متخصص في هذه المسألة ومتخصص في هذا الجانب، فلا حرج على الإنسان في ذلك أبدا. ويوسف عليه الصلاة والسلام قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم، فلا حرج على الإنسان في ذلك بارك الله فيكم. سعيد بن زيد توفاه الله سبحانه وتعالى في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، ودفن في البقيع وهو أحد العشرة المبشرين بالجنة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعنا بهؤلاء الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم في الفردوس الأعلى مع نبينا صلى الله عليه وسلم وآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومن نحبهم في الله عز وجل وعلمائنا ومشايخنا وولاة أمرنا الكرام، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.